سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم ان شاء الله بخير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد وفكره جديده اللي هي كيفيه الطباعه على الثوب بالمكواة في المنزل. طريقه بسيطه جدا وكتجي زوينه. تقدروا تصاوبوها راسكم. تقدروا تصاوبوا دي كوسان ولا دي تيشيرت اللي هما بيرسوناليزي بلي موتيف اللي بغيتو. انا اليوم ان شاء الله غادي نخدم على دي كوسان هكا مخدات صغيورين. دونك الثوب انا احتاجيت هاد لو تيسو هذا. تقدروا تستعملوا هاد الثوب هذا او نابورت كيل تيسو تقدروا تطبعوا عليه. انا خديت ليه هاد لي بونبون هادو، هما تما راه كيتباعوا في لي كولور. انا خديت هاد لو روز فوشيا حيت انا لو موتيف عندي فيه هاد لا كولور، دونك على حسب هاد اللون. ديتها الخياط حيت ما كانش عندي الوقت باش نخيطها بالخيط وداكشي. ديتها انا الخياط صوبها عليا، دونك مخيدات درت فيهم 35 على 35 سنتيمتر، جايه كاريه، جات على هذا الشكل. دونك غادي نحتاج لو موتيف. انا خديت لو موتيف وامبريميتو وقطعته على هذا الشكل هكا. غادي نحتاجو الميكا. من الافضل تستعملوا الميكا ديال، خديت انا هذه ديال الكونجيلاتور حيت كتكون لا كاليتي ديالها زوينه. غادي نحتاجوا المكواة مصلوح، وغادي نحتاجوا لهذا الورق ديال الزبده بابي كويسا. دونك غادي ناخذ هاد الميكا ديالي هذه على هذا الشكل هكا. غادي نحاول انني ناخذ هاد لو موتيف هذا وغادي نجيبو هكا باش نخشيه في الوسط على هذا الشكل، على هذا الشكل كما كتشوفوا. غادي ناخذ دونك هاد الوراق، هاد البابي كويسون هذا غادي نحتاج جوج ديال لي مورسو. غادي ناخذ الاول غادي نحطو هكا، غادي نحط فوق منه الموتيف على هذا الشكل هكا، وغادي نحط فوق منه الورقه الاخرى على هذا الشكل، وغادي ناخذ المكواة خصها المصلوح يكون سخون، وديك الساعات غادي نبدا نحدد فوق منه حتى يتلصق ليا لو موتيف في الميكا على هذا الشكل. دونك غادي نبرك مزيان وغادي نحاول، دونك حاولوا ان المصلوح خصو يكون سخون. على هذا الشكل حتى تاكدوا ويبان لكم ان الموتيف لصق في هذيك الميكا. دونك انا غادي نبقى على هذا الشكل هكا. دونك ملي غادي يلصق ليا الشكل وغادي نتاكد انه تثبت مزيان على الميكا، غادي نرجع معكم باش نشوف معكم الشكل ديالو من بعد ما غادي نبغي باش نقطعو. اذا البنات من بعد ما لصق ليا لو موتيف على هذاك الميكا، دونك جاني على هذا الشكل بحال هكا. دونك غناخذ هذا البابي كويسون هذا الاولاني وغادي نحيدو بحال هكا، وغناخذ يتحسن وغنحيد هذا اللي درت هكا. دونك كيجيني لو موتيف على هذا الشكل. اذا انا غادي نقطعو، غنحيد هادشي اللي زايد، غنخلي غير لو موتيف، وديك الساعات باش ندوز معكم كيفاش غادي نلصقو فوق الثوب، كيفاش غادي نطبعو فوق الثوب.
دونك انا غادي نستمر بالتقطاع ديالو ونتلاقى معكم باش نشوفوا الشكل ديالو. اذا البنات انا بعد ما ساليت من التقطاع ديال الموتيف ديالي جا على هذا الشكل بحال هكا، غادي ناخذ المخده ديالي. انا بالنسبه لهذا الثوب هذا اللي استعملت سميتو البوبلين، وكاين اللي كيسميه المايا ايضا. دونك انا قلت لكم تقدروا تستعملوا نفس الثوب اولا تقدروا تستعملوا اي ثوب تقدروا انكم تطبعوا عليه. دونك غناخذ هذه هكا، غادي نقلبها هكا، غادي ناخذ طرف من هذاك لو بابي كويسون غادي نديرو هكا لداخل. دونك نحاول نسونطريه باش يجيني الوسط على حساب هذا الموتيف، وغادي نقلبها هكا، وغادي نجيب لو موتيف ديالي غادي نحطو هكا في الوسط، نحاول حتى هو نحطو هكا في الوسط، وغادي نحط عليه هاد الطرف الاخر ديال البابي كويسون، وغادي نعاود ندوز عليه المكوات حتى يلصق مزيان، حتى يبان لكم يلصق مزيان. دونك على هذا الشكل هكا. انا راه المكوات عندي سخونه، حاولوا نتوما ان تاكدوا انها تخليوها تسخن زعما مزيان. وغادي نبدا على هذا الشكل هكا، وما ننساش الاطراف. غادي نبرك مزيان. دونك انا راني كنبرك غير بشويه هكا، كنحاول باش ما نزعزعش الطبله باش يبان لكم التصوير مقاد. على هذا الشكل هكا. فالبنات كي قلت لكم فكره زوينه وبسيطه، تقدروا تصاوبوها، تقدروا ديروا دي تيشيرت بيرسوناليزي، تقدروا تصاوبوا دي كوستان هكا للشامبر ديالكم او للوليدات ديالكم، تقدروا ايضا تصاوبوهم كوم كادو، تعطيوهم كهديه فكيجيو زوينين. وبالنسبه لي موتيف نتوما كيبقى لكم الاختيار، تعزلوا لي موتيف اللي بغيتو. انا خدمت معكم لا تكنيك، وكيبقى لكم الاختيار باش تعزلوا لي موتيف والالوان. اذا انا البنات غادي نستمر على هذا الشكل هكا، وندوز معكم باش نشوف الشكل النهائي كي غادي تجينا هاد لو موتيف على هاد لو كوسان اللي خدمت. اذا البنات بعد ما انا ساليت لصق ليا لو موتيف ديالي، حيت هذاك لو بابي كويسون اللي كان لداخل، البابي كويسون اللي كان فوق منها كنحاولوا نحيدوه غير بشويه. انا عمرتها بلاواط، جاني لو كوسان على هذا الشكل هكا. هانتوما كي كتشوفوا كيجي لو موتيف زوين. صاوبت هاد لو موتيف هذا ديال الدوغا بالنسبه للوليدات الصغار، حتى هو كيجي زوين. دونك كيما شفتوا الفكره زوينه بزاف، كنتمنى انها تعجبكم. بالنسبه للبنات للتصبين، حاولوا انكم تيفيتيو انكم ديروها في لا ماشينه لافي، ديروا لها غير صابون خفيف، وحاولوا تيفيتيو باش ما ديروش الماء سخون. كنتمنى الفكره ديال اليوم ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. خليوا لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. الا عجبتكم الفكره ضغطوا على ابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ان شاء الله. ونتلاقى معكم في فيديو جديد ان شاء الله مع فكره جديده. الى اللقاء.